دارك. انا لازم كيما يقولوا، شوف، سبحان الله، جينا لمدوروش باش نشوفوا الاثار. عشينا ناس مدوروش، ناس كرامه، ناس مضيافين. لا، جميل. يعطيك الصحة. بلا هو وعمي، واسمه عمي؟ عمي كمال. عمي كمال وعمي عمي فرحي. عمي فرحي، تغدينا معاه شكشوكه الحاره. عمي فرحي فرحنا اليوم. مع الكرتوس اللي هو البخسيس ولا كيفاش يقولوا له حنا؟ التين. التين، التين. ودوكا شو، سبحان الله، جينا ناكلوا الطعام parce que صح ما فطرناش. والله يعطيكم الصحه، كل خير. والله اسمي يعني حس بيك، قلت لي هيك وهيك وهيك، قلت انا نديك انت تفطر وبعد كده ربي يدير فيها خير. مقزوز. والله غير ما يكفيني انا، يعطيكم الصحه. هاي déjà جبتوا لا، الجي. التليفون برك وكل. لا لا، ما يعطيكم الصحه. قالت لي نحشي، قلت لها ماشي باينه في وجهك. انا قلت لها ماشي باينه في وجهك، تحشمي مت بالضحك يا صاحبي. انا لا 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 لا، انايا. ايش تصور فيك؟ قال لي صور، صور، normal. واش قلت لي؟ قلت له انا حشمت كي دخلت لهنايا للدار في وسط العائله et tout، كي جيتهم على غفله، شغل ما كانش حساب، ياك هكذا؟ ما كان والو والله. الله يعني ربي. يسلمك. بعد قال لي ماشي باينه عليك تحشمي، parce que صح انايا ما نحشمش. Normal. ماشي ما نحشمش على قضيه، ماشي قضيه. هيا بسم الله. Voilà, spontané. يلا بسم الله. هاي قولي بسم الله. بسم الله. ما نعرف يعجبكم والله، غزاله، سبحان الله العظيم. يقينا كنت نطيب وانا حاسه باللي راح يكون منه ضيف. سبحان الله. ما ياكلش من الضيف تاع الصباح هذاك. صاحبي ابيك، صاحبي من 96 ولا حاجه، ما تلاقيش معاه، جاني قبيله هايل. وعيت بنين. به. انا شفتو حسيتو بنين. بنين. هي تحب القهوه، عندها حق، حتى انا نشرب القهوه. انا واش بها عيشه طيب. خلاه خلاه، كسرش راسك ياسر. بدي اكثر من عبير بنتي في التصوير. ايه، شفتي؟ تصوري بزاف يا طفل. امل. نوثق. وتنتهي رحلتنا ومغامرتنا هنا في تبسة، واللي عندنا الزهر أن تلاقينا مع عمي كمال وعمي فرحي وبناته، يعني نعمة التربية ما شاء الله عليهم. الحمد لله، يعني استضافونا في دارهم. المدام يعطيها الصحة، هذاك الكسكس ما شاء الله، أباك حتى أنه ما شبعتوش وديت من عندهم الكاطو. وحتى انه جو سبحان الله، يعني لحقنا لل musée هذاك تاع مادور، وين كاين جامعه مادور، تلاقينا مع عمي فرحي، chaque fois نسأل عمي فرحي. وحنا كنا نحوسوا باش fraude باش يجيبنا حتى لتبسه، عيط لخوه لعمي كمال، وعمي كمال قالنا نديكم كرسه. مع الاخير جابنا مفاجاه، ما خلص علينا ودان، والله دانا لدارو، فطرنا وفتحنا باب دارو، والحمد لله. يعطيكم الصحة ناس مدوروش. الناس كلهم ماشي. ربي يحفظكم ناس مدوروش، يعطيكم الصحة، والله العظيم غير أهل الجود والكرم. ربي يستر، بلا ما ربي يستر.